سامعين هاي مال اشهد لنا تكنولوجيا. راح نخلي ChatGPT يختار لنا رقيه، نشوف والله يفتهم له لا. ابقى راح اقصها، والله اذا طلع اختياره صح فالصدق احترمه. اهلا، شلونك اليوم؟ قواك الله، شلونك؟ شلون صحتك؟ الحمد لله، انا بخير. شلونك انت؟ الحمد لله. اقول لك راح اريدك تختار لي رقيه زينه، راح ادز لك الصوت. يلا خلينا نشوف تختار لنا واحدة لو لا. يلا خلينا نشوف. تمام. يلا راح اخذ لك صوره وانت اختار لي، راح ندزها اليه. انتظري انطينا رايه، خلينا نشوف شو يقول لنا بالله. يلا جاي شوف لنا رقيه. ايه خلينا نشوف ايش قال بالله. هسه هو ايش دا يقول لي؟ دا يقول لي هاي ما ارتاحيت لها. يقول لي اختار لو هاي لو هاي، يقول هاي بيها بقعه. يلا خلينا نختار هاي ونرجع لكم. هسه هو قال اختار هاي، انا ما اعرف افتح الرقي بالمناسبه، راح اجرب لو صايبه لو خايبه. والله عمي طلع يفتهم، الحلاوة مالتها الريحة الا بشده، واختياره صحيح. الف رحمه على امك وابوك ChatGPT. بعد لا تدوخون، خلوها وراه.